الاستاذ نادر معانا، وعاملين له عمليه للشخير، وطبعا من عمليات الشخير الحاجات الاساسيه فيها الحاجز الانفي. وطالما قلنا حاجز انفي يبقى حاطين دعامه. بنشيل الدعامه، واللي كان خايف منها طبعا اصبر عليا. والناحيه الثانيه برضه شلناها. طبعا خايف ننضف كده مناخيرك. ايوه. وقول لي حاجه واحده بس، اخبار النفس ايه؟ بس ده اللي عايزين نسمعه منه. اكسجين. في ايه؟ اكسجين. زي ما انتم شايفين انا لسه لابس الجوانتي اهو. لسه شايلين الاستاذ نادر دعامات الانف. كانت عمليه طبعا الى حد ما صعبه الحقيقه. بشكر حضرتك جدا. الحمد لله. انت مبسوطه؟ جدا. انا اهم حاجه انا بقيت خايفه بس انا بقيت خايفه لا يطلع يعني لسانه في حاجه او يغير صوته او حاجه زي الناس الثانيه. لما طلع من العمليات ولقيته بيتكلم كويس قلت الحمد لله. وبفضل طبعا حضرتك يا دكتور والاجهزه المتقدمه اللي عندها. الحمد لله. الحمد لله. شاكر جدا لحضرتك. الحمد لله على سلامتك يا نادر. الله يسلمك. والحمد لله على سلامتك انت. خدي بالك انت اهم حاجه. طبعا والولاد والجيران. والجيران عملتها عشان